انه في اخبار جدا جدا حلوة، اخبار خرافية، مفاجأة. انتم بتعرفوا انا من يوم يومي بحب العيلة وجمعه العيلة، وبحب اخواتي كلهم، وبحب والدتي دائما تكون متواجدة بدبي، وام عصام الغالية دائما بين دبي وبين سوريا. شفتوا بالفترة الماضية في كثير منكم شاف انه الحمد لله رب العالمين الله رزق اختي اسراء باستديو بدبي. الف الحمد لله. وعمار كمان عم يحاول كمان هلا انه كان يخلص تاسيس البيت اللي اخذه وكذا وهيك، فانا بعد نقاشات وقعدنا وكذا وهيك، لانه بتعرفوني بحب جمعه العيلة وبحب دائما انه انا واخواتي نكون دائما ايد واحدة. فانا اقترحت عليهم انه نحن لازم نكون مع بعض وجنب بعض ودائما يعني نكون بالخير دائما مع بعض. فاقترحت عليهم اقتراح وهن كثير انبسطوا بهذا الاقتراح. الوالدة لسه ما بتعرف، رح تتفاجئ بهذا الموضوع مثل ما انتم هلا عم نحكي لكم اياه، اللي هو انا بيت اللي اشتريته لماريتا رح يكون هو بيت العيلة، يعني بيت اهلي. فهمتوا علي كيف؟ رح يقعدوا فيه، رح يقعدوا فيه كلياتهم، وان شاء الله يا رب سوسو العسل بس يجيها مثلا هيك ان شاء الله عريس بتروح على بيت زوجها، وعمار كمان عبيتي. وعمار كمان ان شاء الله اذا هو تزوج كمان بقى انه بيكون حياة جديدة. طبعا. فرح نكون كلياتنا كلياتنا حتشوفونا دائما دائما العيلة كلياتها مجتمعين كلياتنا مع بعض. انا رح اكون مثل اخي عصام، مستثمره الله صغيرة، رح عليك. استثمر الله عليك، بيتي. الله عليك. عم يجهزوا حالهم الابطال الكبار، عم يجهزوا حالهم. بتعرفوا شغله، انا والله العظيم عم بعمل، عم حقق رغبة الوالدة. هي الوالدة دائما انه بتحب كلياتنا تشوفنا مع بعض، وبتحب كمان بصراحة انه يعني انه بالاخص اختي اسراء تشوفها بيناتنا، عرفتوا كيف؟ وما حبت بصراحة هلا بالفترة الماضية كثير عم يصير نقاشات انه ما حبت انه عمار يسكن لحال واسراء تسكن لحال. حلو. فحبت انه يكونوا مع بعض، فانا عملت هذا الشيء، وان شاء الله هيك الله يفرحكم ويفرح قلبها لام عصام الغالية. يلا تفضل عموري. صحيح. هلا حيطير عقلها عموري، هلا رح يطير عقلها كثير هلا. رح تنبسط والله. والله رح يطير مخها هلا عصام خير. الغالية. ايه والله. هلا شو ماري ماري العسل. العسل؟ والله ماري العسل مدموجة اندماج خرافي. هلو ماري، هلو ماري. دخيل قلبك، رايحين على بيتك ها؟ لك حاسب ها، انت بدك تكبري ليصير بيتك. انت هذا بيتك هون، هون عند بابي. دخيل قلبها ماري cute. والله ام عصام ليطير عقلها هلا بس تسمع بهذا الخبر، والله العظيم لتروق ام عصام هلا، تقول الله يرضى عليك دنيا واخره يا عصام، الله يرضى عليك دنيا واخره يا عصام. والله انا بحبهم لعمار واسراء والله. والله كلياتنا الحمد لله بنحب غاليين بعضنا. هدول، غاليين كلياتنا والله. على بعضنا. يلا حبايب فرجيكم البيت، يا الله. بيت العيلة الجديد. لانه انا ما شافوا، هم شافوه ما راحوا شافوه. هلا هن على فكرة عمار واسراء والوالدة حتى انه ما راحوا شافوه، هنيك شافوه لما انا كنت شارككم فيه على السناب. اجواء خرافية. والله الجو بجنن. نار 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 نار. سلام. نار وشرار والله. اجواء بتجنن، اجواء بتجنن هون. والله خرج بر. ايه بدنا نعمل اجواء خرافية، بدنا نعمل كشتات وبر وحركات. تخيم وبردنا بالليل. احلى شيء انه كلياتهم لبسوا وانا لسه ما لبست. هلا سوسو ركض ما شاء الله، ركض مستثمره صغيرة، مستثمره صغيرة هي بتصير business business woman. business woman. ايوه. ايه فسوسو ان شاء الله رح يعني رح تاجر بيتها، رح تستثمره. كفو سوسو، كفو. حبيت. كفو والله. خلص انا إن شاء عمار الله. هو البيت اللي اخذه هو مستاجره ايجار، فخلص رح يسلمه يعني. يسلموا. دخيل قلبه انا. لا تكيف والله عصام، لا تكيف. هلا حيكون عنده هذا اجمل يوم. اجمل خبر هذا اليوم. وشو صار اليوم؟ والله ليطير عقله والله. لا شوفي نحن شوفي. شو عقل الرحمن اجاهم. ماما رح نقول لها ليكي ماما نحن رح نفاجئك. انا والله العظيم شوف ليكم عشان غير انه غلاوتكم عندي. انا هي الوالدة عم تنزل على سوريا ودائما بتحسوها هيك عم تفكر بعمار واسراء. بتقول لكم عصام الحمد لله انه قاعد هو ومرته واولاده، فبتاكل هم الشباب الطيبة، عرفت؟ المجبوس. عم تنزل على سوريا.